استاذ، هذاك واحد عزم اصدقاء اثنين، فراد يذبح لهم ديك، فيجي يذبح الديك ما لقاه، فقال لهم ليش بطل من عشانه واجل الديك بوقن باقلو الواو كله الديك بوقن باقلو هو شرط خاف من ذبح ضم راسه ولبه تكون مات الديك ما خلف ولد حتى نوف النذر ونحل مشكله. الله. قالوا له حتى توف العشا وتوف النذر خاف صغير كبر له الجدر. ليش تعزمنا وتالي تعتذر مو تشارطنا وشرطنا شبدله. الله يديك. قال لهم شرطي لكم بالعزيمه ما بطل، بس هو الديك وافاه الاجل عاقر وما عنده خلفه ولا نسل، وقبل موته بيوم ذبحوا كلها له. الله. طلع لهم الديك قال لهم يا جماعه لا تكثرون العتب، بس ها هيك سوى حتى طلع الديك. طلع الديك. شوف طلع ديك يا جماعه لا تكثرون العتب. خاف قلبي ديك وارتعب. شارد بريشه تايه بالعرب، وكثروا للعلف ناس محيله. كثروا للعلف رادونا نذبح وانا فايتهم معوع من الصبح. الله. وقلت خاف اظل وشرده ما تصح، ويصدر القائل قبض بالسلسله. الله. يصدر القائل قبض وانذبح بس يطير راسه وريشه كله ينهلس، وعقب علفين نوب بزيه تنحمس لو بنص شانون شويه مع العله. انشوف شانون هموش بفرن، وقلت خل نشرد ما ظل ممتحن، وطار قلبي من شفته بالخنجر يسن، وطلعت بليل وانحرت الخلا. من طلعت بليل ما حد وعى، قل لي شنو اللي سع قلبي ولوع الواو نص الليل، قل لي طلعه فقره اسود هاي خوفه مسجله، فقره اسود جاب لي الواو ركض عقب العاقول ضمني والحمض، وانحر بليل طول وعرض واسلم بريش واحل المشكله. الله. بس قبل لا تختم كابتن.